السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ وأنتم بخير؟ أتمنى في صحة جيدة. تلاميذي لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وديروا لايك باش يوصلكم فيديو جديد. وبخصوص هذا المسجد اليوم اللي عنده شي اقتراحات أو شي حاجة فمرحبا. اليوم ندير لكم واحد الدرس، ندير لكم واحد الحصة الثانية للمستقيم في مستوى الدراسة التحليلية. Français, le droit dans le plan étude de analytique. Donc وقفنا عند الحصة الأولى عند هذا وشفنا واحد لو كولوندري. دابا نعاود لكم نقرا لكم هادشي. يعني عندنا او I ou OJ et les repères de le plan on pose OI est égal le vecteur de I et le vecteur de OJ est égal de vecteur G. Pour le tour de le point de M de le plan existe de le couple de unique de x, y de R et R à la puissance 2, tel que en M est égal de vecteur x et plus x g et le vecteur de x y g de x y s'appelle le couple de coordonnées de point M par le rapport de repère de O, la vecteur I à la vecteur G. On le couple de coordonnées de vecteur de O, de vecteur de OM par rapport de la base la vecteur I et le vecteur G. On écrit de M X Y O et OM X Y. Donc عندنا واحد الأمثلة. إذا كما شفنا هاد الحصة السابقة قلنا بأن هاد في مربع مثلا عندنا أ بي سي دي يعني واحد المتجه. هاد المتجه هذا اللي كاين عندنا واحد ديال أ بي سي هي متجهتين ديال أ بي و دي و أ دي غير مستقيمين، ومنه فإن هاد أ يعني المتجهة ديال أ بي ديال المتجهة ديال أ دي ديال معلم في المستوى. إلا شفنا مثلا معلم المستوى أصله أ يعني إذا غيكونوا أ بي عمودي على سي دي و هاد القيمة المطلقة ديال المتجهة ديال أ بي كتساوي واحد القيمة المطلقة ديال أ دي، وهاد القيمة المطلقة ديال المتجهة ديال أ دي كتساوي واحد. يعني معلم متعامل منظم. نشوفو مزيان. إذا شفنا مثلا عندنا أ فينا هو أين هو أ كاين هو أ. إذا شفنا مثلا عندنا واحد إكس كتساوي جوج وهنا عندنا الزيرو هو إكس أ، هي إكس أ إكغيك أ ها هو و بي كتساوي عندنا هنايا بي هنا إكس أين هو بي؟ ها هو بي هو إكس بي هو إكغيك بي. ثم سي سي يساوي 5 واضحة. لدينا إلا كان عندنا واحد الأمثلة غادي نمشيو لو نورمي دي فيكتور على ديستانس دو بوين. كاين عندنا لو بلان دو لوميول دو باغ لا روبرت دو لو او de auto normé de O I le vecteur de I et G, le vecteur de G. C A X A et Y A et B X et B et X B. Alors, je vais dire il est rendu A B, il est raciné de X B moins raciné à la puissance de tout la puissance de plus de YB le moins YA
à la taux de la puissance de 2. لا كولينيير غادي نمشيو لا كولينيير ديال لي كولينييريتي ديال فيكتور. غادي نمشيو واحد الامثله الا كان عندنا غادي نكملوا لكم باللغه العربيه. كيعني ان هاد اللغه العربيه كيعني ان لدينا عندنا ا بي المتجه ديال ا بي ناقص واحد ناقص جوج، و ا سي يدي 3 5. الا كان هذا هو غنقرر لكم نشوفوا لا كونييرتي دو فيكتور. هذا هو اللي غندير لكم امثله. لو نومبر غيل اكس y prime est égal de x et de y prime. Il est appelé de déterminant de les vecteurs u, x, y et v de x le prime y prime. نقول انه هذا النوت كتعني نطبق قاعدة دو دي u اللي هو لو u la vecteur de u et v la vecteur de v est égal de x y de u prime y prime est égal de x y prime moins x y prime x prime. d'accord. وإلا مشينا مثلا هاد الامثله هادي غتركزوا معنا مزيان. الا مشينا امثله قلنا ها هو الامثله عندنا هذا هو الامثله. غادي ناخذوا لدينا هاد هذه ثلاثه. عندنا المتجه ديال ا بي ناقص واحد ناقص جوج، و بي ا سي 3 5. ركزوا معنا مزيان. عندنا دي ا بي متجهه ا بي المتجهه ديال ا سي. فهم. غادي نحسبو كيفاش غنحسبو. كنديو يساوي كنديو ناقص واحد كما كنطبقو القاعده. كنديو هذا هو اكس، هذا غنعتبر هذا هو اكس ايكغيك، هذا غيكون هو اكس بريم ايكغيك بريم. فهم. غادي ناخد هذا ناقص واحد هيا نضربها في 5. خصنا نديرو ناقص واحد نضربها في 5 كنضربو في اكس في ايكغيك. فهم. ثم ناقص جوج نضربها في 3. جوج مضروب في 3 هو جوج. كنحيد هذاك الناقص. فهم. كنحيد هذاك الناقص كتبقى لي جوج نضربها في 3 كتساوي 5. كنحولوها كنغيروها كتبقى لي سالب. فهم. هذا ناقص 5 زائد 6. فهم. كتساوي واحد. لدينا عندنا لو دي تي كتسمى شنو كتعني دي تي؟ يعني كتعني لي ديتيرمينون دو لي فيكتور. داكوغ. عندنا المتجه ديال ا بي هي المتجه ديال ا سي يخالف صفر، ومنه المتجهتين ديال ا بي و ا سي غير مستقيميتين، وكذلك النقاط ا بي سي غير مستقيمية. ثم عندنا les vecteurs des vecteurs u et v sont le collinéaire et selon de t y v est égal 0. m ينتمي الى d. يدي عندنا واحد a و y، وعندنا واحد المتجه ديال u. اذا كان وحدها، اذا كان وحده سي. اذا كان اي دي تي يعني كتساوي واحد ديال ا ام المتجه ديال ا ام ديال الفيكتور ديال يو كتساوي صفر. اذا كان غادي نمشيو نكملوا الجمله. يعني قلنا بان كل مستقيم في مستوى يقبل ما لا نهايه من متجهات موجهه كلها مستقيم فيما بينها. يعني كل شيء، يعني كل هذا الكور مستقيم كاين واحد المستقيم كيقبل هذا ما لا نهايه
من هذه المتجهة الموجهة وكلما كلها مستقيم فيما بينها. إذا كانت متجهة موجهة لعدة مستقيمات، فإن هذه المستقيم تكون متوازية. يعني إذا كان عندنا إذا كان عندنا مثلا هذا واحد متجهة موجهة للعدد، فإن غيكون مستقيمين يكون متوازية. ويمكن للمستقيم يقبل هذه التمثيلات براماتيا منها مثلا إذا كان عندنا إكس كتساوي 3 زائد 2 ديال كا، يعني 2 فوا كا، وعندنا إكغيك يساوي ناقص 1 زائد كا، يعني كا كتنتمي إلى إر. فهم عندنا إكس كتساوي 1 زائد 4 ديال تي، و إكغيك يعني كتساوي ناقص 11 زائد 2 ديال تي. هما كي ينتمي إلى إر، هما تمثيلان برامتريان نفس المستقيم. فهمت؟ غادي نمشيو لا droite de les défine de part de le point de et des vecteurs direct. عندنا واحد ديال دي كما كتعرفوا، دي هو لا droite de les plans، هي المستقيم في المستوى. فهم إذا دي هي هو المستقيم في المستوى، إذا كل متجهة لا يساوي، يعني لا نون نول، ما كاينش لا ميم لا direct de D, c'est appelé le vecteur direct de D. À la point de les plans et des vecteurs de E, c'est un vecteur non nul. L'ensemble de les plans de M tel que AM il est égal de l'EQ et de la vecteur de U avec de K ينتمي، يعني كتنتمي واحد R إلى droite de le pensant par A et de le vecteur direct la vecteur ديال U نوتي، يعني نطبق قاعدة هي دي A فيكتور U. دونك عندنا واحد الملاحظة، يعني كل معادلة ديكارت هي مستقيم ليست الوحيدة، يمكن نضرب معاملات ديال A و B و C في عدد حقيقي غير منعدم. إذا كاين عندنا لو بريزونتي لو باراميتريك دو نو دروات. عندنا واحد ديال يدي تمثيل لو باراميتر دو دروات، يعني في المستوى. عندنا قال لك A X A Y A. Il a point de les plans de U A B. Il a vecteur de nul. L'ensemble des points M Y de X Y tel que Y X est égal de X A plus de E de K A. Y est égal de Y A plus de K B. يعني K يعني كنتمي واحد ديال R. Il a le droit de pensant par de A et de le vecteur direct de U. Le système de X est égal de X A plus de K A, de Y est égal de Y A plus K B. يعني A K ينتمي إلى R. Il est représenté par un paramétrique de C de droite. غادي نمشيو لي كاسيون لا كارتيسيانس d'une droite. عندنا A B ici le 3 du nombre est réel avec A B لا يساوي non égal de 0 0. L'ensemble de les points de M X Y le réfiant de A X et plus
BY de plus C est égal de 0. Et la droite dirigée par le vecteur U. Moins BA. Tout le droite A, une incarnation de la forme AX plus de BY plus C est égal 0. Appelez l'incarnation de cartésienne de cette droite. Tout le droit de le parallèle à l'axe de l'abscisse de A à une équation de le type de Y est égal à le tout de droit parallèle à l'axe de l'ordonnée à l'équation de le type Y est égal de B. عندنا واحد عندنا واحد الملاحظ، عندنا واحد المثال. إذا كان عندنا واحد ديال أ كيدير واحد 3 هادي هي النقاط من المستوى وهاد 3 جوج، يعني هذا 3 جوج هي واحد أو هي منتجهة. مفهوم؟ إذا كان عندنا مثلا ديكارت، إذا كان عندنا مثلا لا باراميتريك دي كيفاش غنمثل هذا ديت دي AM et le vecteur ديال دي U. Il y a le vecteur de AM et le vecteur de U. إذا كان عندنا X ناقص 1 و Y ناقص 3 عندنا 3 جوج. كيفاش خصنا نحسبو نطبقو قاعدة. كنديرو جوج نضرب في X ناقص 1 ياك، عاد كنديرو جوج عامل كنديرو العملية النشر. أول حاجة كنديرو النشر، كنديرو جوج تعميل، كنديرو جوج عامل هذا، عندنا جوج عامل إكس ناقص 1 ناقص جوج إيكغيك ناقص 3 كتساوي جوج دي إكس ناقص 3 زائد 7. كيفاش درنا هذا؟ إذا كان عندنا مثلا عندنا إم إكس إيكغيك ينتمي إلى دي لا فيكتور دو أو. وإذا وافقت، إذا كان واحد مثلا عندنا واحد ديال مثلا ديت، عندنا مثلا AM يعني فيكتور ديال AM إلى فيكتور دو أو تيكال 0. ومنه فإن هاد جوج دي إكس ناقص 3 دي إيكغيك زائد 7 كتساوي 0، وهي معادلة ديكارتية المستقيم. هذا كتسمى ديكارتية. حيت ملي كنمثل هذا خصنا نعرفو أن ديكارتية هي المستقيم ديال دي على فيكتور دو أو. ويكون هاد المستقيمان معادلتهما على تولي. إذا كان هذا واش هي على توازي، لا نقولوا على توازي، وإنما على تولي. يجي AX زائد BY زائد C كتساوي 0 و A لا بريم دي إكس زائد بي بريم Y زائد سي بريم كتساوي 0 متوازيين إذا وافقت. إذا كان مثلا عندنا كتعطينا A بريم et B et B prime. D'accord. Amchou la position relative de la droite. D'accord. Adna A ou B, adna les deux points de l'éplon de la vecteur de U et les vecteurs de adna واحد جوج ديال الفيكتور دو نول. عندنا واحد دير له واحد المتجهة سيتا لو كولينيير دو U et V سيتا لو كولينيير دو لو C. إذا وافقت مثلا C لا droite لو دي كما شرحنا في هذه الامثله هذه، هو هذا اللي درت لكم هنا. لو دي اي لا فيكتور دي اي دلتا دو بي اي لا فيكتور اي في sont le parallèle. Il est là le de droite de des cas sur les respectives de AX c'est plus de BY plus de C est égal à 0. Il est à la prime de X plus de B prime Y de plus de C et de C prime est égal à 0. Le champ parallèle de C est le seul mot. إذا وافقت مثلا C de A B de prime moins
moins BA' est égal à 0. Si les droits de l'équation respective de AX et BY étaient plus de C est égal à 0, il est AX de B de AX. AX plus de BY plus de C est égal à 0 et A prime X plus de B prime Y plus de C prime est égal à 0. Sans le C compte alors le point d'intersection à port de coordonnées le couple des solutions du système AX plus de BY plus C est égal à 0. Ou A' X plus de B' Y plus C' est égal à 0. ونقول أن جدول التماثل يعني بالعربية مثلا هذه جدول التماثل ويكون مستقيما من معادلته على توالي إذا كان عندنا AX زائد BY زائد C كتساوي 0 و A بريم X زائد B بريم زائد دي C بريم إذا كتساوي 0 هذه منطبقتين وإذا وافق إذا كان عندنا مثلا لو بريم دو بي سي إذا كان عندنا بريم بي بريم سي بريم صافي. يعني انتهى الحصة الثانية. حصة مقبلة إن شاء الله نديرو سلسلة تمارين إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.